ننتقل، احنا انتقلنا فعلا بس ننتقل اكتر يعني بشكل رسمي اهو للتجميل. ايه بقى الجديد بقى؟ امتعنا بالحديث. بحب قوي الحاجات دي. بص دلوقتي كل الجراحات الجديده في طب جراحه التجميل ازاي ان احنا نخلي الجراحات تتم في وقت قليل، فتره النقاهه تكون قليله عشان الست بالذات بقى، عشان هي من اكتر الناس اللي بتحب تجري عمليه تجميل هم الستات طبعا. ازاي تقدر تعمل عمليه تجميل وتقدر ترجع لشغلها وحياتها وطبيعتها في وقت قليل قوي. وبالتالي كانت عمليات تصغير الثدي من الحاجات الحديثه دلوقتي. ازاي نقدر نعمل عمليه تصغير للثدي؟ طبعا انت عارفه ان في امريكا كان عندهم فوبيا او رعب من سرطان الثدي. ايوه تمام، يعني زي ما انت حتى قلتي في المقدمه بتاعتك، حته سرطان الثدي ده بيبقى مشكله كبيره جدا في امريكا. فجم في فتره يعني ممكن التجميل فعلا يمس فكره حتى السرطان، يعني ممكن هي تكون داخله علشان تعمل تجميل فتقي نفسها من شر السرطان. بالظبط كده. دلوقتي الفكره جت ازاي؟ ان هم جم في امريكا في فتره معينه، واكيد الناس كلها سمعت عن الموضوع ده، في فنانات بدات تعمل استئصال للثدي نتيجه ان هي خايفه ان يحصل لها سرطان. بالظبط، عملت استئصال للثدي وهي ما عندهاش حاجه، مجرد ان هي خايفه. نعم، حمله جين بالظبط. نتيجه ان عندها تاريخ المرضي في العيله بتاعتها ان هي عندهم الحكايه دي، فلقوا ان الموضوع دوت يعني لا، يعني دي حاجه يعني فظيعه جدا ان الست تخش تستأصل الثدي بتاعها عشان هي عندها رعب او خوف او عندها جين في الموضوع ده. فبالتالي لقوا ان التعاون ما بيننا وبين اطباء الاورام، قلنا طب ما احنا عارفه لما نيجي الثدي يكون كبير عند الست، وهم في امريكا عندهم مشكله الثدي الكبير زي بالظبط منطقه الشرق الاوسط، فجينا قلنا طب ما احنا نعمل عمليات تصغير الثدي للستات دول عشان بدل ما يكون حجم الثدي كبير، فبالتالي لو حجم الورم لسه صغير هي مش هتحسه، مش هيبان. فبالتالي لما نعمل لها عمليه تصغير للثدي هي تقدر تحس لو حصل لها حاجه في حجم ورم صغير، تقدر تحسه. احنا بنشبهها بالظبط زي ما يكون مثلا في عارفه الخداديه او الشلته متنجده كويس قوي، تلاقي لو في حته زلطه صغيره جوه ما تحسهاش، ما تبانش، لكن لو هي حاجه رفيعه هتبان على طول. وبالتالي بدات يبقى عمليات تصغير الثدي خدت اهتمام كبير جدا في امريكا، واتعمل فيها ابحاث كتير قوي. واحنا قدمت بحث هناك في امريكا عن تصغير الثدي بعمليات عن طريق جروح صغيره جدا ما تبانش. دي بتبقى عندهم ازاي نقدر عمليه تصغير ثدي بدل ما كان الجرح اللي هو حرف تي الموجود كان بيتعمل زمان، لا نعمل جرح صغير من تحت الثدي ما يبقاش باين، وفي نفس الوقت وقت زمني قليل، والست بعد العمليه ما تحتاجش تركب الدرنقه اللي كنا بنسمع عنها زمان، تبقى خارجه من العمليه حاطه الدرنقه بتاعتها. الحاجات دي هي الجديد دلوقتي اللي فيها تسابق دايما وتسارع دلوقتي مع الجراحين. اتكلمنا عن ورقه البحث اللي حضرتك قدمتها في امريكا، يعني كانت ايه اللي عباره عن ايه، والتوصيات اللي حضرتك توصيت بيها، وكان ردود الافعال كان شكلها ايه؟